روس الحجول كبار، تمشي برهدنا تتمايل بممشاك، ارحم حالنا. حجولي وسواري هذا الحلو من ايناس للاكسسوارات، وقلادتي من ام فطومة. طبعا هذا ذهب برازيلي، باعتباري استخدم اكسسوارات واستهلكها، فما ينفع البس دائما ذهب. طبعا هن شلون سيدات فدوى الله، ملقى وترحيب، ويعرفن شلون يروجن لسلعهن. على فكرة هن موجودات بالجروب اللي اعلنت عنه قبل فترة، وهم راح انزل لكم رابط الجروب بالتعليقات. شنو رباط السالفة اليوم؟ اللي اريد اقوله والفكرة اللي اريد اوصلها، كثير من النساء عندهن سياسة البيع، من تفتح live تعرف شلون تروج على سلعتها، ملقاها حلو، ترحب، تبتسم، وعندها مرونة بحيث من تشترين منها السلعة كأنها مطيتك اياها هدية، ما تحسين دافعة عليها فلوس. من لا يملك الابتسامة لا ينفع أن يفتح دكان. وأكو نساء بالعكس تفتح live أو تتعب، لكن ما تعرف شلون تروج على سلعتها. على قولة إخواننا المصريين، الرزق يحب الخفية.